ويعني في محمد حاطين محمد سالم، سيف نبيل، إسراء الأصيل، شمة حمدان، داليا مبارك. يعني هذه الأسامي يبيب سماح، فنانة سماح، مو سماح انور، سماح مالتنا، ما لنا شغل في سماح انور، ما بقبش انا سماح انور ابدا. شو اسمه، سارة القبندي، محمد thank you، سارة القبندي، شوق الهادي، شواقة thank you، شيء ما اجيبها او شيء خلي تفرغ اللي ببطنها، لا تولد عندي في الاستديو. ساعتها يجيلي ابو احمد ريلها يتهاوش وياي، جبتيها وما ادري شنو، وهي حامل وما شواقه thank you.